معلش يا جماعه، الناس اللي كانت بتتخرج دي او الولد اللي اتخرج ده هو متخرج من جامعه فنون وموسيقى ورقص والكلام ده، ولا متخرج من كليه عاديه؟ ما انا مش فاهم ايه يعني حكايه مواضيع التخرج والفجور اللي بيحصل فيها ده. مش فاهم يعني ازاي حتى اداره المكان ذات نفسه، الدكاتره اللي واقفين ذات نفسهم يسكتوا على حاجه زي كده. يعني الواد يقعد يترقص وفي بنات في القاعه وفي امهات في القاعه وطالع وهم واقفين ساكتين. انا مش فاهم والله يا جماعه، الواحد بيستعجب من اللي بيشوفه. سبحان الله يا جماعه، يعني دائما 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 نستقبل نعم الله علينا بالمعاصي، دائما يعصى الله عز وجل بنعمه. تلاقي ربنا انعم عليك بزواج، تستقبل الزواج بتاعك بفرح واختلاط وموسيقى. يقول لك عايزين نفرح، تفرح بمعصيه الله عز وجل. الفرح ليس بالمعصيه ابدا يا جماعه. ربنا انعم عليك بالتخرج والحمد لله وتخرجت، المفروض تشكر الله عز وجل، مش تقعد ترقص وتعصي الله عز وجل. فللاسف الشديد يا جماعه دائما نعصي الله عز وجل بالنعم بتاعتنا. فسبحان الله يا جماعه، عايزين حفلات التخرج كده تكون حفلات جميله، حفلات فيها قرآن، حفلات فيها ذكر، حفلات فيها اناشيد اسلاميه، حفلات كده تسر القلب والروح، مش حفلات كل واحد طالع يتكرم يرقص لي والبنت طالعه ترقص. انا مش فاهم والله يا جماعه، ده عار علينا. مش هقول بقى يعني ده عار علينا اللي احنا بنعمله ده واللي احنا بنشوفه ده، والدكاتره اللي شايفين الحاجات دي وساكتين، ومسؤولين الجامعه ذات نفسهم. فالله المستعان. لكن كل هذا بسبب البعد عن الله. البعد عن الله. احنا يا جماعه بعدنا عن ربنا قوي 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 قوي. الإنسان كل ما يقرب من ربنا عمره ما هيعمل الكلام ده. والإنسان فعلا كل ما هيتعلم العلم الشرعي، يعرف الصح من الغلط، الحلال من الحرام، عمره ما هيعمل الحاجات دي تاني. ربنا يصلح الحال يا جماعة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.